أنا زواج 10 سنة، مدام هلو سمسم أنا 10 سنة، شغل هنا ما في مدام مسكين أنا. هالحين مدام سمسم بقر، يبغى فلوس يبغى قصر، أنا والله ما في فلوس وأنا مسلم ما في هندو. أنا اسمي كمر أتي، تعال يا كمر تعال، والله صديق كل نفر يهبنا إلا كفيل كفيلنا. أنا لازم يروح بلد أنا ومدام سوي ولد، كفيل كلام لما تروح وأنا قلبي كله جروح. كفيل كلام اسمع كمار، انت شغل سمسم حمار. أنا اسمي كمر أتي، كل نفر والله صديق كل نفر يهبنا إلا كفيل كفيلنا. كمار انت ما في ذكي، كل بلد هذا غبي، يبغى فلوس خلي كفيل، تعال انا كتير امير. انا صديق انت هنا لازم وقف معك، انا صديق انت هنا لازم وقف معك. انا اسمي كمر أتي، الصديق وقت الضيق يا كمر، والله صديق كل نفر يهبنا إلا كفيل كفيلنا، إلا كفيل كفيلنا، إلا كفيل كفيلنا.